Salam les biologistes, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo تاع le module cytologie ومازلنا في le deuxième chapitre اللي هو la membrane plasmique. هذا le chapitre الطويل اللي ما حبش يخلص. كنا شفنا déjà في les 5 vidéos اللي فاتوا تاع la membrane plasmique bien sûr. شفنا une définition de la membrane plasmique. شفنا la structure et l'ultrastructure تاع la membrane plasmique. شفنا la composition chimique تاع la membrane plasmique. شفنا aussi l'architecture moléculaire تاع la membrane plasmique. شفنا تانيك لو رول فيزيولوجيك ودوكا راح نشوفوا لا سبيسياليزاسيون تاع لا ممبران بلازميك. دونك الا جات الفيديو ما باليش اذا راح تكون طويله ولا لا. دونك الا جات طويله راح نديرها لكم اون دو بارتي، راح يحطوا جوست نحطهم ورا بعضها، واذا كانت قصيره راح نحطها في اون سول فيديو. صافي بوتيتر لا سبيسياليزاسيون دو لا ممبران بلازميك يكون فيها دو بارتي. نبداو. حنا على بالنا باللي اون سيلول اون جينيرال عندها 3 بول. هذا البول الفوقاني الجهه الفوقانيه والجهه اللي جايه من لي كوتي تاع لي سيلول والجهه التحتانيه. حنا سوبوزون كو عندنا لا سيلول ايبيثيليال. نديرو اون بروبوزيسيون سي كو راح نقراو غير على لي سيلول ايبيثيليال اللي جايين جوست مور لا لوميير. لا لوميير هما كامل الفجوات اللي يجوا في لو كور هومان. باغ اكزومبل اذا هضرنا على لو كور هومان مثلا كيما في الفم، هذاك لو تيسيو اللي جاي كامل في الفم هذاك نسميوه لو تيسيو ايبيثيليال ولا لي سيلول هذوك نسموهم لي سيلول ايبيثيليال. باغ اكزومبل كيما في ليستوما، كيما في الانتستان، هذوك لي سيلول اللي جو ديريكت اكوتي مع الفجوات في لو كور هومان نسقيو لهم لي سيلول ايبيثيليال. هاد لي سيلول ايبيثيليال يجوا لاصقين وحده قدام وحده، وعندها جهه طل على لا لوميير وجهه تلصق في لا سيلول اللي قدامها وجهه بازال تلصق في التيسيو كونجونكتيف. اذا حكينا باغ اكزومبل على لا سيلول ايبيثيليال صافي كحب يقول حنايا عندنا لو بول ابيكال هذا الفوقاني، عندنا لاتيرال وعندنا لو بول بازال. حب يقول لا سبيسياليزاسيون دو لا ممبران بلازميك هي تخصصات الغشاء الهيولي ولا الغشاء البلازمي. طونك لا سيلول عندها 3 بول صافي عندنا 3 تخصصات تاع الغشاء الهيولي ولا البلازمي. عندنا 3 لي سبيسياليزاسيون. عندنا 3 تيب. قلنا بريميرمون سبيسياليزاسيون ابيكال، ومن بعد عندنا سبيسياليزاسيون لاتيرال من هذه الجهه، ومن لو كوتي بازال عندنا لا سبيسياليزاسيون بازال. وكل وحده فيهم اكوز دي ستركتور ولا دي مورفولوجي هكا، واحد لي مورفولوجي واحد لي ستركتور هكذا هما اللي امنوا لنا هاد لي 3 تيب تاع لي سبيسياليزاسيون. سي بون. قلنا اذا سقساونا وشنو هما لي سبيسياليزاسيون تاع لا ممبران بلازميك نقولوا عندنا 3 سبيسياليزاسيون. سي تخصص سبيسياليزاسيون ابيكال ولاتيرال وبازال. اذا حكينا على لا سيلول ايبيثيليال حنا باش نقربوا المفاهيم برك. في لا سبيسياليزاسيون دو لا ممبران بلازميك ابيكال هذه راح نبداو بها. واش فيها؟ وشنو هما لي ستركتور اللي يمنوا لنا هاد لا سبيسياليزاسيون؟ بريميرمون عندنا لي ميكروفيلوزيتي دونك نشوفوا شنو هما، دوزيامون عندنا لي ستيريوسيل دونك نشوفوا شنو هما، وفينالمون عندنا لي سيل. نروحو نبداو بريميرمون بلي ميكروفيلوزيتي. لي ميكروفيلوزيتي وشنو هما؟ هما دي زيكسبانسيون سيتوبلازميك، معناتها هما انثناءات ديرهم لا ممبران بلازميك للخارج نسميوهم لي ميكروفيلوزيتي. هذا مكان لا ستركتور تاعهم يجوا شغل دوا دو غون، شغل الاصابع تاع لي غون، باسكو انثناءات يخرجوا لا لوميير لبرا لا سيلول. لا لونغور تاعهم تكون فاريابل من 1 0.5 حتى ل 1 ميكرومتر. لو ديامتر بوتيتر يكون ريدوي 0.1 ميكرومتر. و اذا قلنا لا لونغور معناتها الطول هكا، ولو ديامتر معناتها من لهنا. الميكروفيلوزيتي الوحده شحال العرض تاعها؟ قلنا الطول تاعها يكون من 0.5 باردون حتى ل 1 ميكرومتر والعرض يكون 0.1 ميكرومتر. وين جايه هذه؟ elle occupe toute la surface libre du pôle apical de certains cellules épithéliales. حنا قلنا زعما حنا نهضروا على لي سيلول ابيثيليال برك. واش دير؟ لو بول ابيكال كامل تاع السيلول ابيثيليال يجي معمر بلي ميكروفيلوزيتي. فاش تكون سبيسياليزي في لي زيشونج افيك لو ميليو اكستيريور تغمونتي لا سيرفاس ديشونج. باسكو لا ممبران بلازميك اذا جات هكا قباله لا سيرفاس ديشونج راح تكون قليله.
صح ايماجيني عندها انفيناءات هكا تشك تشك معناتها عفسه كي تجي داخله لا سيلول تقدر تدخل منها تقدر منها عندها بزاف لا سورفاس تاع ليشونج. باغ اكزومبل مثلا باغ اكزومبل لا ممبران بلازميك الا كانت دير باغ اكزومبل حنا نهضروا ماشي صح لا ممبران بلازميك فيها 1 متر، اذا كانت لا ممبران بلازميك دير 1 متر كي يزيدوا هادوك لي ميكروفيلوزيتي يحب يقول يزيدوا الانفيناءات تاع لا ممبران بلازميك يولوا يديروا 8 متر صافيك تدوبلا. كيما باغ اكزومبل كيما لانتستان يخي فيه 8 متر كيفاش يجي في كيما نقولوا في لو كور يكون صغير اكوز هادوك الالتفافات قريناهم في الترمينال وفي البيام. كيف المخ يا اخي تاني فيه انفيناءات علاه باش يزيد السطح تاع المعالجه تاع الرسائل العصبيه. هادو كوم دي زيكزامبل باش تفهموا هذه تاع سبيسياليز هذه تاع اوغمونتي لا سورفاس دي زيشونج، هذه باش تفهموها واش معناتها. نكملوا من لي ميكروفيلوزيتي نروحوا لي ستيريوسيل. لي ستيريوسيل سي سامبل يشبهوا لي ميكروفيلوزيتي برك يكونوا لونغ وفليكسيوز. واش معناتها لونغ معناتها يكونوا طوال وفليكسيوز يكونوا مرنه. معناتها احنا اذا شفنا ميكروفيلوزيتي وشفناها طويله ومرنه ما نولوش نسموها ميكروفيلوزيتي نسميوها ستيريوسيل. هذه هي واش معناتها ستيريوسيل. نروحوا لي سيل وشنو هما تانيك دي زيكسبونسيون تاع لا ممبران بلازميك. الشرط الوحيد تاعهم انهم يكونوا موبيل و بوسيدون ان سكيليت دو ميكروتوبول اي دي بروتيين اسوسيي. واش حب يقول هنا؟ قال لك لي سيل هما انفيناءات تانيك تاع لا ممبران بلازميك بصح يكونوا موبيل، الاخرين لي ميكروفيلوزيتي ماشي موبيل. واش فيهم ان سكيليت دو ميكروتوبول. الحاجه اللي لازم نعرفوها هنا سي كو هادوما لي ميكروتوبول ولا لا سكيليت في لو كور هومان على بالنا بلي فيه هيكل عظمي باش il maintient la forme تاعو. كيف لا سيلول باش elle maintient la forme تاعها لازم يكون عندها ان سكيليت لداخل. هاد لا سكيليت تاع لي ميكروتوبول هاد لا سكيليت متكونه من دي كومبوزون. هادوك لي كومبوزون ولا لي تيب تاع لي سكيلات هادوك نسميوهم ميكروتوبول. كيما باغ اكزومبل حنا لو كور هومان فيه عظم، العظمه تاع اليد ماشي كيما تاع الرجل، ماشي كيما باغ اكزومبل لا كولون فيرتيبرال ماشي كيف سي لا ميم شوز. في لا سيلول كل بارتي من لا سيلول عندها اون سكيلات خاصه بها ونوع خاص. سكيلات اللي تجي في لي سيل نسقيو لها لي ميكروتوبول. اذا ما كوش فاهمين بيان شنو هادو ميكروتوبول دوك نروحوا لي كور الجايين تاع واسمو نروحوا لي كور تاع لا سكيلات تاع لا سيلول نعرفوا هاد لي تيتر كامل وشنو هما. مي طونك نتوما قريتهم في لافاك بيتيتر تكون عندكم اون ايديا لو كان صغيره، مي لا ما كانتش عندكم ايدي نورمال ومن بعد نديروهم وتفهموا. يعني ما تركزوش اذا كنتوا تتبعوا معايا ما تركزوش بيان على هاد النقطه، فهموا برك باللي لي سيل هما دي زيكسبونسيون سيتوبلازميك يكونوا موبيل باش ما يطيحوش ويقعدوا واقفين وشادين روحهم، لازم لهم اون سكيليت. هاد لا سكيليت عندها ان تيب ولو تيب هذا سي لي ميكروتوبول. هذا مكان ويكون عندها دي بروتيين اسوسيي، بروتينات يكونوا لاصقين فيها جوست بوغ مانتيان لا فورم تاعها. هذا ما كانش لازم تفهموا. لي سيل ils sont présents sur de nombreuses cellules. معناتها كاين في بزاف الخلايا، معناتها كاين خلايا بزاف فيهم لي سيل هادو. واش يديروا لو رول تاعهم؟ لو رول تاعهم سي لو ديبلاسمون دي ستركتور اكسترن، يسمح للتركيبات اللي يكونوا خارج لا سيلول انهم يديبلاسي ولا يسمحوا لا سيلول انها ديبلاسي. كاين كما نقولوا دو بوسيبيليتي. كنا هضرنا شويه جو بونس على لي سيل في البروميير شابيتر تاع لا سيلول بروكاريوت. سي لي ميم برينسيپ ا بو بري. دوكا نروحوا لا سبيسياليزاسيون دو لا ممبران بلازميك. كملنا لا سبيسياليزاسيون ابيكال، نروحوا دوكا لا سبيسياليزاسيون لاتيرال. كملنا تاع هاد لو كوتي قلنا عندنا لي ميكروفيلوزيتي لي سيل لي ستيريوسيل ولا لوميير هايليك هو الفراغ اللي يجي مور لا سيلول ايبيثيليال. دوكا نروحوا لا سبيسياليزاسيون لاتيرال. في لا سبيسياليزاسيون لاتيرال لازم نعرفوا بلي كاين زوج لي ستركتور اللي يامنوا لنا هاد لا سبيسياليزاسيون. سي لانترديجيتاسيون. دوك نعرفوا واش معناتها تداخل الخلايا ولا الخلايا متداخله. حب يقول لي سيلول تالمون يكونوا لاصقين كاع في بعضهم سي كو يامنوا لنا واحد كيما نقولوا واحد لا ستركتور تكون متداخله ما بيناتهم. وشنو هما
هما دي انتربينيتراسيون تداخلات تاع لا ممبران بلازميك تاع السيلول الاولى مع لا ممبران بلازميك فوازين تاعها. Ce sont des interpénétrations des membranes plasmiques latérales des cellules voisines. معناتها لا ممبران بلازميك لاتيرال تاع لا سيلول الاولى مع لا ممبران بلازميك لاتيرال تاع لا سيلول دوزيام تلمو يكونوا متداخلين فيما بيناتهم حتى يلصقوا. نسميوهم لي انتر ديجيتاسيون، تداخل زعما بيناتنا، هذه بالدرجه زعما التداخل تاع لي سيلول. واش يدير هذا التداخل؟ elle augmente la surface de contact bien sûr باش تكونتاكتي لا سيلول باش تعيش وحدها لازم يكون عندها لي سيلول فوازين، باش دير كونتاكت بيناتهم لازم يكون عندنا انترديجيتاسيون. elle augmente la surface de contact entre les deux cellules ainsi que leur adhésion ou adhérence. هذه هي واش معناتها l'interdégitation. دوكا نروحوا لا دوزيام ستركتور اللي هما لي جونكسيون سيلولار. لي جونكسيون سيلولار لازم نعرفوا بلي كلاسيناهم ولا سميناهم على دو كريتير، لا فورم تاع لا جونكسيون و لاسباس انترسيلولار. دوك واش معناتها لا جونكسيون سيلولار؟ لا جونكسيون شغل اماكن التصاق ولا دي ستركتور معينه في لا سيلول، سميناهم هذوك لي ستركتور. شغل تلمو لي سيلول داخلوا بزاف ما بيناتهم، كاين بلايص خرجوا لنا تداخل شغل معين هكا عنده اون ستركتور هكا باينه، هذيك لا ستركتور سميناها اون جونكسيون سيلولار وكلاسيناها على حساب لا فورم الشكل تاعها وكلاسيناها على حساب لاسباس انترسيلولار، معناتها لاسباس اللي تخليه بين سيلول وسيلول. دوكا نروحوا على حساب لا فورم. اذا كانت اون سانتور، اذا كانت هاد لا جونكسيون هذه كانت اون سانتور ثابته تدور على كامل لا سيلول سميناها زونولا. واذا كانت سيركولير، اذا كانت مدوره هاد لا جونكسيون ولا هاد لا فورم كانت مدوره نسميوها ماكولا. إذا كانت une plage plus ou moins étendue à contour irrégulier سميناها فاسيا. دوك بور لو مومون ما تفهموش هادوما شغل شويه يخلطوا الحكايه، مي نتوما واش تروحوا تفهموا الاسماء، شغل ماشي تفهموا تحفظوا الاسماء تاع لي جونكسيون. هادو ما حفظوهكم طابلو هكا اون سي جامي يعطوه لنا نعمروه ولا. كملنا لو بروميير كريتير في لا فورم، قلنا يا اما زونولا سانتور macula circulaire ou la fascia يكون une plage تكون étendue à contour irrégulier. هذه هي وقتاش نقولوا زونولا ماكولا وفاسيا. دوكا نروحوا لاسباس انترسيلولار. قلنا هاد لا جونكسيون ولا هاد البلاصه تاع التداخل تلمو عندها اون ستركتور بيان بريسيز، سي كو سميناها عطينا لها اسماوات. الاسم الدوزيام خاطش لو نون تاع لا جونكسيون يتركب من زوج على حساب لا فورم وعلى حساب لاسباس. واش رحنا درنا؟ رحنا قلنا باللي اذا كان لاسباس بريسك نول، اذا كان قريب معدوم نسميوها جونكسيون اوكلودانس. واذا كان لارج واسع بزاف سميناها جونكسيون اديرونس. واذا كان ريدوي معناتها ناقص ماهوش كبير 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 كيما هذه وماهوش بريسك نول كان متوسط نسميوها جونكسيون غاب ولا كومونيكونت. خلاص دوك ابارتيغ من هذا الطابلو خرجنا 3 اسماوات ولا باردون خرجنا 4 اسماوات تاع لي جونكسيون لازم نعرفوهم بهم بلي شيما تاعهم. زونولا اوكلودانس معناتها زونولا سي اون سانتور، اوكلودانس واش معناتها؟ لاسباس بين لا سيلول لا سيلول بريسك نول. زونولا اديرونس حب يقول لا جونكسيون كيفاش راهي اون سانتور، و اديرونس حب يقول لارج لاسباس بين لا سيلول لا سيلول لارج. ماكولا اديرونس معناتها الماكولا تكون اون سانتور و اديرونس تكون لارج، ولا غاب جونكسيون تكون لاسباس ريدويت ما بيناتها. المهم نتوما الا ما فهمتوش هاد الخلوطه قاعدتك حفظوا باللي لي جونكسيون سيلولار عندنا 4 تيب: زونولا اوكلودانس، زونولا اديرونس، ماكولا اديرونس و غاب جونكسيون. هذا ما كان. دوكا نروحوا نفصلوا في شاك وحده فيهم وشنو هو كيما نقولوا لو شيما تاعها، لا مورفولوجي تاعها، ونروحوا نعرفوا لي كريتير تاعها باش نفرقوها على الزونولا على الاوكلودانس على الاديرونس والماكولا اديرونس على الغاب جونكسيون. المهم نفرقوها ما بيناتهم ونعرفوا وين جايه في لا سيلول اكسيتيرا.